بالضبط. عدم تجريم الحياة الاقتصادية، صابر قالها صحيح يا صابر. الحرية الاقتصادية، الحرية الاقتصادية هي فيها حرية الملكية، ملكي ما تمسهوليش. يعني كي نبدا عندي سلعة في كرهبتي ما تتفكش، كي تبدا عندي فلوس في الكونت ما تتفكش، كي نبدا فريلانس وجايني بديرمون من برا خاطرني خدمت خدمة ما يتفكش. كي نبدا نحب عندي تجاره نبيع في حاجات اليوم معناها نحب نبعثها من تونس بالرابيد بوست بالكذا نخرجها، ما عنديش حتى مشكل، ما عنديش ليميت، نخرج قد ما نحب شنو مشكل، نحب نصدر قد ما نحب شنو مشكل. الحريه الاقتصاديه فيها كما قلت لكم حق الملكيه، حق الملكيه الفكريه. وقت اللي نبدع فكره نطلع تريد مارك والا نعمل عندي كوبي رايت والا عندي باتنت بروفي ما يتمسش، وكي يتمس فما قانون يحميني اللي نجم نعمل جو كابيتاليز البروبريتي انتلكتويل. يعني كي نصرف على الريشيرش ديفلوبمون وعلى البروبريتي انتلكتويل ديجا فما تشجيع على الريشيرش ديفلوبمون وتشجيع على لي فري على لي ديبونس تاع الريشيرش ديفلوبمون. هذيك الحريه الفكريه. الحريه الاقتصاديه زاده فيها نوع الحريه الاقتصاديه في تونس هي في داخلها فيها حريه التنقل. يعني كي نخرج من منطقة لأي منطقة، أي شبر في تونس ننتقل له كيما نحب ونهز له اللي نحب. تونس الكل تولي هي أرض موحدة، معناها فيها حرية التنقل. حرية المعاملات المالية. اش معناها أنا اليوم ما بين الترانزاكسيون والترانزاكسيون فما ترانزاكسيون. المنظومة المالية اليوم ما تاخدش الريسك مع التونسي. كل حاجه باش تمشي لي يقول لك جيب لي جارانتي. عندي شركه صغيره مؤسسات صغرى باش نكبر مثلا نحب على فون باش نكبر يقول لك جيب لي جارانتي. كان عندي جارانتي نعرفش نمشي لك انت الكبار. وهو معقول اليوم في تونس، معقول انا نعرف ناس في تونس نعرفهم انا اليوم في بلادنا هنا عندها شركه صغيره خدم بريستاسيون للدوله، الدوله ما خلصتش خرج شيكات، الشيكات صبوا لقى روحها اليوم يا في الحبس يا عندها حكم يخرج من تونس. تو معقول هذا؟ انت حلي ليني دو كريدي، اعمل عندهم داخلين فيه هو سيستم دو كريدي، ما يحل ليني دو كريدي، افرض على البنوك تاخذ ريسك يولي الانسان الهيستوريك نتاعه. باش نعطيكم حاجه بسيطه اش معناها هي الحكايه هذه. تو كيما واحد حياته كل يسوق وما عمل حتى اكسيدون، ما حرق حتى ضوء وما خذا حتى معناها تيكت، معناها ما خذا حتى ما حرق حتى رادار ولا كذا، هذاك عنده لاسيورونس نتاعه كيف كيما واحد نهار كل يحرق في الضوء وعمل 6000 اكسيدون وما يسوقش بالكدا. هذوما الزوز عندهم نفس لاسيورونس، مش عدل هذايا ما يجيش. الانسان اللي هو يسوق بالكدا ومنظم وما حرقش الضوء وحافظ على الكهرباء نورمالمون لاسيورونس نتاعه ارخص من انسان ما يحافظش على الكهرباء ويعمل في لي زاكسيدون. لازمنا سيستم اللي الفرد التونسي الكومبورتمون ايكونوميك نتاعه يكون كونتابيليزي. يعني كيما انسان ياخذ قرض ويرجعه هذاك قيمته في تونس في المنظومه الماليه لازمها تكون اعلى من انسان ياخذ قرض وما يرجعش. فهي منظومه ماليه لازم نخلقها، منظومه مودرن وضع موجوده وفي 6 شهور تتعمل لدي في تونس. إذا ندخل في الفنتاك وندخل في حداثة وتحديث المنظومة المالية والمنظومة الاقتصادية في تونس راه في 6 شهور نعملوها. هذه لازم الإرادة السياسية، لازم اللي يشرفوا على الدولة التونسية، لازم كفاءات شابة ولازمنا كفاءات عالمية. لازم نخلقوا إطار التوانسة البرة اللي هم عندهم تجربة وعندهم يخدموا في الشركات الكبرى هذية، والأجانب زادة اللي هم سبيسياليزي في الشيء هذايا يجوا تونس ويخدموا في تونس. هكا اللي لازمنا باش نربحوا الوقت، لأن ضيعنا برشا وقت وخرنا على الشعوب الأخرى الكل. وخرنا اوني اون روتار بارابور للناس الكل، اوني اون روتار بارابور لقطر، للإمارات، للسعودية، لمصر، اوني اون روتار بارابور للناس الكل، لأوروبا، للدول هنا، للمغرب، الناس كل اوني اون روتار. وبالتالي لازمنا نزرب رواحنا. يعني لازمنا في عامين تصير معناها ثورة اقتصادية كاملة.